अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीदवार हूँ कि तमाम दोस्तای عزیز خوش و خندان و جور و صحت و سلامت باشید. یک ویدیو جور میکنیم در کاین ماستر. طریقه ویدیو ساختن در کاین ماستر را میخوایم که یاد بگیریم. میم بالای کاین ماستر عبر انظر لتبصيرها إن كنت في سينة فالدهر يقفان تباعد الناس صاروا في بيوتهم أحال حالهم هجر ونقصان حتى المحاريب تبكي وهي جامدة حتى المنابير ترثي وهي عيدان لطف الإله عظيم لو تأمله عبد سيغمره حمد وإيمان لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول لكل حر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول الحر إنسان هو البلاء يزور الكون في عاجل ولا يدوم على حال له شان في طيه عبر انظر لتبصيرها إن كنت في سينة فالدهر يقفان تباعد الناس صاروا في بيوتهم أحال حالهم هجر ونقصان حتى المحاريب تبكي وهي جامدة حتى المنابير ترثي وهي عيدان لطف الإله عظيم لو تأمله عبد سيغمره حمد وإيمان لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول الحظر إنسان هو البلاء يزور الكون في عاجل ولا يدوم على حال له شان في طيه عبر انظر لتبصيرها إن كنت في سينة فالدهر يقفان تباعد الناس صاروا في بيوتهم أحال حالهم هجر ونقصان حتى المحاريب تبكي وهي جامدة حتى المنابير ترثي وهي عيدان لطف الإله عظيم لو تأمله عبد سيغمره حمد وإيمان لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول الحظر إنسان هو البلاء يزور الكون في عاجل ولا يدوم على حال له شان في طيه عبر انظر لتبصيرها إن كنت في سينة فالدهر يقفان تباعد الناس صاروا في بيوتهم أحال حالهم هجر ونقصان حتى المحاريب تبكي وهي جامدة حتى المنابير ترثي وهي عيدان لطف الإله عظيم لو تأمله عبد سيغمره حمد وإيمان
حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول الحضر إنسان هو البلاء يزور الكون في عاجل ولا يدوم على حال له شان في طيه عبر انظر لتبصيرها إن كنت في سينة فالدهر يقطان تباعد الناس صاروا في بيوتهم أحال حالاهم أجر ونقصان حتى المحاريب تبكي وهي جميدة حتى المنابير ترثي وهي عيدان لطف الإله عظيم لو تأمله عبد سيغمره حمد وإيمان. هاي فيديو ما جورش تاك شميكنين ساري كليكنين لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول لكل حضر إذا ما تم نقصان فلا يضيق بطول الحضر إنسان هو البلاء يزور الكون